السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نشوفو فالور ماكسيمال دون فونكسيون و فالور مينيمال. نبداو بعدا بفالور ماكسيمال دون فونكسيون. فالور ماكسيمال دون فونكسيون كاينين بزاف ديال الطرق باش نعرفو الفالور ماكسيمال. دونك حنا نشوفو دابا من ليكسبرسيون ملي يكون عندنا واحد اف ولا شنو هي ديفينيسيون ديال الفالور ماكسيمال. دونك مثلا كاينين بعدا السؤال كيتطرح بزاف ديال الطرق. مثلا الا قلنا بهذه الطريقة هذه، إلا قلنا f لي a هي une valeur maximale نقولو absolu de f. absolu يعني خدامين على دي f كاملة. فاش كنقولو f de a une valeur maximale absolue de f، إلا كانت عندنا هاد الشرط هذا، إلا كان عندنا quel que soit x appartenant de f دو x كبر من a، من f دو a. إلا حسبنا f دو x لقيناها كبر من f دو a، حنا عارفين دابا كيفاش نبينو f دو x كبر من شي عدد. f دو a راه عدد، a راه appartient de f، a appartient de f. إلا حسبنا f دو a ولقينا f دو x كبر من f دو a، كنقولو هاد f دو a باردون هنا صغر، alors كنقولو هاد f دو a كنقولو valeur maximale de f. لأن هاد f دو a كنقولو ليها valeur maximale de f. يقدر يتطرح هادشي هذا ونفسو، يقدر تطرح السؤال بصيغة أخرى. نقول لك مثلا f admet، نفس المعنى عنده، f admet une valeur maximale absolue ولا globale، valeur maximale absolue en A. هذه نفس المعنى، f de A هي valeur maximale de f، valeur maximale absolue de f، ولا f admet une valeur maximale absolue en A، هادو عندهم نفس المعنى. هاد A هو هاد العدد هذا. إذا حنا نشوفو كيفاش نديرو نتعاملو مع هاد السؤال هذا. وكاينة طريقة أخرى ملي كيقولو لينا m est une valeur، دونك هنا حاجة أخرى بحال هكا غير هو m est une valeur. شنو معنات m est une valeur maximale absolue de f؟ بحال هاد f دو a عوضناها ب m، بحال هاد f دو a عوضناها ب m. يعني شنو خاصنا نبينو؟ هنا نورمالمون جوج الحويجات اللي خاصنا نبينو. علاش؟ حيت خاصنا أول حاجة نبينو بأن هاد m كيتكتب على شكل f دو a، أولا بمعنى آخر كاين واحد x، ليماج ديال x هي m. دونك كنقول هاد ليكواسيون admet une solution. نشوفو هاد الشروط هادو كيفاش دايرين، admet une solution. دونك خصنا نحل المعادلة، f دو x إيكال m دون تي اف، يعني خصنا نلقى une solution دون تي اف. والشرط الأول شنو هو؟ الشرط الأول هو خصنا نبين أن quel que soit x appartenant de f دو x صغر من f دو من m. إذا هذا دابا هنا بحال عطاوني f دو a est une valeur maximale absolue de f، هنا عطاوها لينا هي m est une valeur maximale absolue de f. alors خاصها تكون هاد m هي f ديال واحد العدد، بحال مثلا دابا هنا عندنا f دو a، وخصو يكون الشرط الأول هو هذا اللي كاين، f دو x صغر من هاد m. يعني أولا خصنا ثانيا خصنا نبينو بأن m كيتكتب على شكل f ديال واحد العدد، حيت valeur maximale خصها f ديال x. لاحظتو بعدا هاد الشرط الأول هو ديال ماجوري، ملي كنبينو f دو x صغر من واحد m، شنو كنقدرو نقولو من هادي؟ نقولو بأن f ماجوري بهاد بتي m. إذا هادو الأسئلة بجوج اللي كاينين نزيدو نوضحو شي شوية في الشكل غرافيكمون أولا من الطابلو دو فارياسيون، حيت قلنا كاين بزاف د الحويجات. ملي كيكون عندنا فونكسيون معندناش الغراف ولا معندناش دي اف، معندناش الطابلو دو فارياسيون. حنا غادي نشوفو واحد لي فيديو في الطابلو دو فارياسيون في المونوطون كيفاش كنديرو. و الا ما كانش عندنا مثلا غراف ضروري خصنا نديرو هاد الخدمه هادي، يا اما هكا على حسب السؤال. وانا نعطي دي زيكزامبل في الاسئله مختلفين، يعني اون توكا راه نعرفو كاع الحالات كيفاش نديرو نتعاملو معاهم. دابا من الشكل، الا كان عندنا واحد الشكل شنو معنات عندنا فالور ماكسيمال، بحال مثلا الا رسمنا هاد لا فونكسيون هادي، رسمنا الكراف ديالها جاي بحال هكا. هاد لا فالور هادي هذا هو ا اللي كنا كنتكلموا عليه، وهذه هي اف دو ا، او هذه هي ام. دونك هاد اف دو ا هي اعلى فالور كما كتلاحظوا، هذه هي السي اف، هذه هي لا كورب سي اف، لا ريبريزونطاسيون ديال لا فونكسيون اف.
هذه هي اعلى فالور ديال اف. دونك هاد لا فالور هاد اف دو ا مثلا الا كانت هنا واحد غنقولوا 1. هاد لا فالور 1 كتسمى فالور ماكسيمال ابسولو. علاش ابسولو؟ حيت خدينا على الدومين كامل، خدينا على الدي اف كامله. دونك ابسولو هنا الدي اف كيف ما شرحنا لك المره ولا غادي ندير شي فيديو باش نزيد نوضح فيه هكا. دي اف هي ار لان فونكسيون مازال غادا مستمره هكا مستمره هكا. الوغ هنا الفالور ماكسيمال اعلى قيمه هي اف دو ا. دونك اف دو ا هي فالور ماكسيمال دو اف. دابا الا كانت مثلا واحد ام، علاش كنزيدو هاد الشرط هذا؟ حيت دابا مثلا اف دو ا قلنا فالور ماكسيمال، هاد اف دو ا هي ام يعني كتساوي واحد الاف ديال واحد هذا. ولكن الا كانت ام هنا واش ممكن نقولوا على ام فالور ماكسيمال؟ لا، لان لا فونكسيون ما كتوصلش حتى ليها، او بمعنى اخر ما كاينش شي عدد اللي هاد المعادله هادي نادمي با دو سوليسيون. هاد المعادله اف دو اكس ايكال ام كاين شي عدد اللي مارجيلو هي ام. كاين شي عدد هنا سقطنا المنحنى سقطنا هذا بحال هكا غنلقاوه ما كيتقاطعش مع السي اف. الا ما كانش كيتقاطع مع السي اف يعني هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون، ما كاينش شي عدد اللي مارجيلو هو ام. هنا لا، هنا كاين واحد العدد بحال مثلا الا كانت ام هي هادي ولكن ماشي فالور ماكسيمال. شوفوا اي ليكواسيون هنا الا كانت ام هي هادي، الا درنا بحال هكا غتلقى بان كاين لانترسيكسيون. الا شفنا هاد العدد هذا هو مثلا اكس، اف دو اكس غتكون هي ام، حيت الا درنا بحال هكا غيكون كيتقاطع هنا. دونك لاغدوني ديال هاد لو بوين هذا هو ام. هاد ليكواسيون اف دو اكس دون سو كا الا كان ام هو هذا غيكون ادمي اون سوليسيون، الا كان ام فوق ما ادمي با دو سوليسيون. مزيان. اذا باش نديرو لي اكزرسيس دابليكاسيون في هادشي الاول اللي هي شي حاجه ساهله حيت كتشبه شويه كتشبه الخدمه ديالها، كتشبه الماجوري ومينوري. نشوفوا هاد ليكزرسيس الاول قال لك مونطري كو اف ادمي اون فالور ماكسيمال اون ا، او بمعنى اخر السؤال قلنا كيتطرح بصيغه اخرى مونطري كو اف دو ا اي اون فالور ماكسيمال دو اف دون لي كا سويفون. هنا زيدو ابسولو زعما هاد لا فالور ابسولو. لوكال غادي نشير ليها من بعد. كاينه فالور ماكسيمال عاوتاني ملي كنخدمو غير على شي انترفال تتسمى لوكال اولا كتسمى ريلاتيف، ماشي مشكل تنخدمو عليها في شي اكزومبل. دابا قلنا ندوزو نجاوبو على هاد السؤال هذا، على هاد الاسئله هادو. قال لك مونطري بان في هاد لابارتي هادي في هاد ليكزيرسيس الاول في هاد لي زيكزامبل عطاونا الفونكسيون الاولى هي هادي، وقال لك مونطري بان اف ديال ا هي لا فالور ماكسيمال. يسوفي شنو دير؟ قلنا فالور ماكسيمال خصنا نبينو اف دو اكس صغار من اف دو ا. في الحاله الاولى السؤال مطروح بهاد الصيغه هادي مونطري كو اف دو ا اي اون فالور ماكسيمال، ولا مونطري كو اف ادمي اون فالور ماكسيمال اون ا. الا خصنا نبينو اف دو اكس صغار من اف دو ا، خصنا نبينو اف دو اكس انفيريور ا اف دو ا. اذا اون بالنسبه للفونكسيون الاولى ليكزومبل الاول اون اف دو اكس هي هادي، اف دو اكس هي موان اكس او كاري بلس 4 اكس موان 2 و عطاوها لي هي 2. دونك هنا شحال دي اف؟ دي اف هي ار لان فونكسيون ما فيها لا كسر لا والو بولينوميال. اي الى حسبنا الى حسبنا اف ديال اكس موان اف ديال 2، اف ديال هاد العدد هذا هي اف دو ا. كنحسبو اف دو ا كنا الا كان فالور ماكسيمال خصنا نلقاو اف دو اكس صغار من اف دو ا، وحنا مولفين كنديرو لا ديفيرونس. دونك الا درنا اف دو اكس موان اف دو 2 حيت باغي نبينو هادي باغي نبينو اف دو اكس صغار من اف ديال 2. الا بينا هادي الوغ هذا هو المعنى ديال اف ادمي اون فالور ماكسيمال اون 2. on a f de x moins f de 2 شحال نعوضو ب f de x دونك هي moins x au carré plus 4x moins 2 moins 2. هادي غتعطيني moins x au carré plus 4x moins 4. وهادي قلنا قبل ملي كنشوفو شي سين موان هنا كنعملو به غادي يبقى ليا x au carré كنقلب الاشارات هنا غيبقى ليا moins 4x نقلب الاشاره هنا غيبقى لي plus 4 وهادي موان وهادي قلنا لي زيدونتيتي لي كاو سامبل خصنا نعرفوهم. دونك هادي هي x moins 2 لو تو au carré الا نشرنا هادي غنلقاو هي هادي. وهادشي كيفاش داير؟ هادشي نيجاتيف دونك الا كان هادشي نيجاتيف دونك اف ديال 2 اولا اف ديال اكس موان اف دو 2 صغر من 0. دونك كالكو سوا اكس ابارتونون ا ار حيت خدينا اكس ابارتونون ار دي اف ديال اكس كيفاش دايره الا رجعت هاد الجوج اخرى صغر من اف ديال 2. وهذا كيعني بان كاع لي زيماج صغر من 2 يعني اف دو اكس دائما صغر من 2. الوغ شنو نقول؟ دونك f admis ولا نجاوبو بنفس الطريقه اللي طرحوا لينا السؤال. دونك f admis une valeur maximale en moins 2. قلنا valeur maximale خاص تكون f de x غير من f de 2. هذا هو المعنى ديال valeur maximale en moins 2.
f admet une valeur maximale en moins 2 يعني f de x خصنا نلقاوها صغر من f de 2. شنو درنا هنا؟ درنا لا ديفيرونس حسبناها وحنا هنا. هذا علاش نيجاتيف؟ نورمالمون هذا علاش نيجاتيف؟ هنا علاش؟ كار هاد x moins 2 لو تو او كاري بوزيتيف، حيت اي او كاري بوزيتيف. دونك هذا بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا. ليكزومبل الثاني عطاوني f de x هي هادي، f de x هي moins 2 x au carré plus 12x plus 1 وعطاوني a هي 3 ونفس السؤال. alors شنو غندير؟ on a شنو غادي ندير؟ f de x moins f ديال 3 سوا بعدا x هنا appartenant df و df dans ce cas هي r. نحسبو هاد لا ديفيرونس f ديال x هي هادي moins 2 هنا بعدا واحد الملاحظه اف ديال 2 علاش عوضناها ب 2 راه حسبنا نورمالمون موان 2 او كاري راه هي موان 4 حيت هاد الموان ما داخلاش مع الاو كاري موان بوحديتها موان 2 او كاري هي 4 ومع الموان هي موان 4 وهنا 2 فوا 4 هي 8 وموان 4 بلس 8 هي موان 4 وهي باردون 4 و 4 موان 2 هي 2 دونك داكشي علاش عوضنا اف دو اكس ب 2 اف ديال 2 عوضناها ب 2. دابا هنا نحسبو اف قلنا f ديال x نعوضوها هي moins 2x au carré plus 12x plus 1 moins f ديال 3. نحسبو f ديال 3 إلا حسبنا f ديال 3 هنا تعطينا moins 2 3 au carré هي 9 في moins 2 هي moins 19 plus 12 في 3 هي 36 وإلا درنا 36 moins 18 هي moins 18 غتعطيني دونك شنو قلنا هنا؟ قلنا موان 2 غنضربوها في 3 او كاري موان 2 غنضربوها في 3 او كاري شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 3 او كاري هي 9 موان 2 دونك موان 18 بلس 12 غنضربوها في 3 12 3 هي 36 36 بلس 1 هي 37 موان 18 وحيدنا 37 غتبقى لنا موان 19 غتجينا 19 اكزاكتومون غتجينا 19. المهم نتوما حسبوها هادي كتلقاو 19 موان 2 اكس او كاري بلس 12 اكس نزيد نسامبليفي هادشي غادي يعطينا موان 18. شنو غندير من بعد؟ نعمل بموان 2. الا عملت بموان 2 شحال يبقى لي هنا؟ يبقى لي اكس او كاري هنا يبقى لي موان 6 فوا اكس وهنا يبقى لي بلس 9 وهادي موان 2 وهادي قلنا عطيني ايدونتيتي روماركابل. غالبا هاد لي كيسيون هادو تيكون عندهم علاقه بلي زيدونتيتي روماركابل. الوغ غتعطينا اف ديال اكس غتعطينا اف ديال عطينا موان 2 فاكتور اكس موان 3 لو تو او كاري وهادشي نيجاتيف. هادشي نيجاتيف دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول دونك اف ديال اكس موان اف ديال 3 كيفاش دايره؟ نيجاتيف. دونك اف ديال اكس صغر من اف ديال 3 وهادشي كالكو سوا اكس ابارتونون دي اف اللي هي ار. دونك f admet une valeur maximale وفين كاينه هاد لا فالور ماكسيمال اون هاد العدد هذا اللي هو 3 admet une valeur maximale en 3. Deuxième troisième exemple نفس الشيء عندي f de x égale moins 3 x au carré moins 5x plus 2 وعطاوني a هي moins 5 sur 6. شنو غندير؟ قلنا سوا ناخدو واحد اكس بارتونون لو دومين دي اف وقلنا كنحسبو اون نحسبو اف ديال اكس موان اف ديال هاد العدد هذا. شنو قلنا؟ كتعني فالور ماكسيمال كتعني خصنا نلقاو بان اف دو اكس صغر من هاد لا فالور يعني كنديرو لا ديفيرونس ونحسبوها. هنا اف دو اكس عطاتني هي موان 3 اكس او كاري عوضت في هاد ليكزامبل هذا عوضت هنا عوضت زعما اف دو اكس بالاكسبرسيون ديالها بلس 2 ونحسب عاوتاني ليماج ديال العدد هذا. الا حسبت ليماج ديال العدد هذا شحال غادي يعطيني؟ هنا غادي ترجع موان 3 36 وغادي تمشي 3 مع 3 غتبقى 12 و 5 او كاري 25 وهنا دونك 12 على 25 وهنا 25 باردون على 12 والموان هنا غتولي بلس غتولي 25 على 6 غنزيد نضرب تولي 50 دونك غتولي موان 25 على موان 25 على 12 بلس 24 دونك عطينا 1 سور عطينا موان موان 25 على هادي بلس
24 عطينا بلس 1 sur 24 الريزولتا غيكون هو هذا بلس 1 sur 24 دونك هذا عطيني موان مع الموان عطيني موان مع الموان عطيني واخا ندير بحال هكا ندير موان مع موان 1 sur 24 دونك تعوض باش تحسب اف ديال موان 5 sur 4 sur 6 كنعوضو هنا في اف وكنحسبوها شحال نعوضو هنا اكس بموان 5 sur 6 نعوض هنا ونعوض هنا ونحسب هادشي غادي يعطيني 1 sur 24 غادي موان 1 sur 24 دونك غادي تعطيني 3 موان 3 au carré موان 3 x au carré موان 5 x هنا بلس 2 بلس 1 sur 24 لان موان مع الموان موان هادي وهادي ملي تحسبها عطيك هادي دونك موان 3 x au carré moins 5 fois x plus هنا جو كخوا غلطت في شي حاجة على ما اعتقد غلطت في شي حاجة دونك في الكالكول هنا دابا هنا بالنسبه للاف ديال موان 5 سور 6 انا بحاول نعطي شي اكزامبل يكون معاك شويه في الحساب حيت ماشي دائما كنصادفوا لي زيكزامبل ساهلين في الكالكول نعاود نحسب هذه عفاكم 25 على 36 غتمشي 3 مع 3 تبقى 12 25 سور 12 ومع الموان 25 سور 12 وهنا 25 سور 6 سور 6 ها هذه اللي غنزيد نضربها في عطيني بلس دونك عطيني 50 عطيني بلس دونك بوزيتيف وعطيني دونك 25 بلس 2 دونك عطيني هادي فالور بوزيتيف عطيني 25 بلس 2 دونك عطيني 25 عطيني 49 عطيني 49 بوزيتيف هادي موان 49 سور ماشي 24 لا سور 12 سور 12 هنا alors شحال عطيني هادي الا حسبنا هاد الموان هنا موان دونك شنو غتعطيني هاد الموان هادي غتعطيني موان 25 على 12 الا زدنا عملنا فاكتوريزينا ب 3 اولا بموان 3 الا عملنا موان 3 يبقى لنا اكس او كاري هنا وهنا يبقى لنا بلس 5 sur 3 فوا اكس بلس الا قسمنا على 3 غتبقى لينا ولا بلس لان موان 3 من موان 3 هنا موان ترجع بلس 25 على 36 هنا كنلاحظوا واحد الملاحظه موان 3 نحاولوا هنا ايدونتيتي روماركابل راهي ايدونتيتي روماركابل راهي ما بيناش دونك هي 2 فوا اكس فوا 5 sur 6 الا حسبت هذه دونك هنا المثال صعيب طيح لك ايدونتيتي روماركابل الا ما عرفناش ايدونتيتي روماركابل نديرو طابلو دو سين حنا فينالمون كنعرفو نديرو طابلو دو سين نديرو ريزوليسيون ديال ليكواسيون ونبينوها بوزيتيف نديرو طابلو دو سين غنلقاو بحال هكا غنلقاو سوليسيون وحده اللي هي موان 6 sur 5 sur 6 موان 5 sur 6 وغنلقاو هنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف هنا اكس وهنا ديك ليكسبرسيون دونك فينالمون توجور بوزيتيف ما علينا نحاولوا حنا نديرو هنا ليدونتيتي روماركابل عطينا بحال هكا الا اختزلتي 2 مع 2 غتبقى لك 5 sur 3 دونك هادشي هو هذاك وهنا 25 على 36 غندير هي 5 sur 6 لو تو او كاري alors شنو يعطيني هادشي موان 3 وهذا شنو يعطيني ايدونتيتي روماركابل هي اكس بلس 5 sur 6 لو تو او كاري وهادشي دائما نيجاتيف سينون قلنا نديرو طابلو دو سين الا درنا طابلو دو سين نورمالمون الا درنا طابلو دو سين خاصنا نديرو الدلتا نحسبو الدلتا غنلقاوها 0 من بعد غنلقاو سوليسيون وحده ممكن تحسبوها نتوما بهذه وتاكدوا غتلقاو لا سوليسيون غتلقاو اكس هي هذه سوليسيون وحده هي موان 5 sur 6 موان 5 sur 6 وغاديروا الطابلو دو سين غيكون داير بحال هكا هنا اكس هنا موان لانفيني هنا بلس انفيني هنا كنديرو لا سوليسيون هنا 0 هنا سين دو ا نيجاتيف هنا نيجاتيف وهنا ديك ليكسبرسيون ديالنا موان 3 فاكتور اكس او كاري بلس شنو نستنتجو بان ليكسبرسيون توجور كيفاش دايره انفيريور 0 نرجعو نكملو المثال ديالنا هنا نكملو هاد ليكزامبل هذا الوغ هادشي كيفاش داير نيجاتيف دونك داكشي اللي حسبت اف ديال اكس موان اف ديال موان 5 sur 6 هادشي كيفاش داير هادشي نيجاتيف الا كان هادشي نيجاتيف دونك quel que soit x appartenant de f اللي هي r شنو لقينا بان f de x صغر من هاد لا فالور ملي كيكون f de x صغر من f ديال شي عدد هاد f ديال العدد هذا دونك كنقول
هي فالور ماكسيمال. يا اما نقول هذه اون فالور ماكسيمال، يا اما نقول دونك اف ادمي اون فالور ماكسيمال. admet une valeur maximale en moins 5 sur 6. هادشي اللي كاين في هاد ليكزامبل هذا. ندوزو ليكزامبل 4. ليكزامبل 4 شنو عندي f de x égale x على x au carré plus 1. عندي a هي 1. دونك قال لك دابا هنا فالور ماكسيمال نفس الشيء غادي نديرو نفس الخدمه. دونك f de x موان f ديال اش؟ f ديال 1. خصنا نلقاو هادشي نيجاتيف باش نقولو f de x صغار من f ديال 1. حسبوا هادشي هي x على x au carré plus 1. إلا حسبنا f ديال 1 هنا 1 وهنا 1 بلس 1 هي 1 دومي. دونك موان 1 دومي. واحد المقامات هنا x فوا 2 في هادي موان x au carré plus 1. هنا x au carré plus 1 وهنا شي كامل فاكتور 2. عطيني 2x موان x au carré موان 1. وقلنا ملي كيكون عندنا شي حاجة بحال هكا في النيميراتور في البسط كنحاول نرتبها سبق لي عندي أس بويسونس كبيرة هي الأولى. الوغ شنو عطيني موان x au carré plus 2x موان 1 على 2 فاكتور x au carré plus 1. وهادي إلا ملي كيكون عندنا شي سيم موان مع x au carré كنعملو به. دونك غيبقى لي x au carré موان 2x plus 1. وهنا شنو غادي يبقى لي 2 فاكتور x au carré plus 1. وهادي هي موان والفوق هي x موان 1 على 2 au carré والتحت 2 فاكتور x au carré plus 1. هذا سين موان نيجاتيف وهذا عنده او كاري دونك بوزيتيف وهذا بوزيتيف. إلا درتي ليه موان غيرجع نيجاتيف. جوستيفي بهاد الطريقة كار x موان 1 او كاري راه بوزيتيف و x او كاري بلس 1 حتى هو بوزيتيف ولكن المقام ندير ستريكت. إذا عندي هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف إلا درتي ليه موان نيجاتيف. دونك هادشي شنو لقيناه نيجاتيف وضروري قلنا خصنا نلقاو نيجاتيف. دونك هادشي اللي لقينا نيجاتيف. شنو غنقول دابا donc f ديال x moins f ديال 1 inférieur ou égal 0. Donc quel que soit x appartenant à R, f ديال x inférieur ou égal à f de 1. donc شنو غنقول دابا غنستنتج غنقول donc f admet une valeur maximale absolue فاش حسبناها en 1. مزيان. alors merci de votre attention. مازال واحد لي زيكزامبل غنخدمو في الفيديو الجاي. بالنسبه لهاد فالور ماكسيمال فالور مينيمال كتكون صعيبه صراحه في ليكسبرسيون. وانتم لاحظتوا مش ما صعيباش بزاف ولكن المهم حنا نشوفوا في الطريقه الثانيه غتكون شي شويه صعيبه. بالنسبه للحسن كنخدموا شكون اللي حسن كنخدموا في الطابلو دو فارياسيون كتكون ساهله وفي الكراف كتكون ساهله فالور ماكسيمال هي اعلى فالور اكبر فالور. اما ملي كيكون على ليكسبرسيون دونك خصنا نكونوا ضابطين هاد المساله اللي مزيان.